أجدر أنور أكبر أزهرنا محمد صل على محمد أعلم أكرم أظهر أطيب أكرمنا محمد اللهم صل على محمد ثم نشهد أن سيدنا محمد سيدنا بجمتي سيدنا بجمتي سيدنا بغفرتي سيدنا بأزمتي سيدنا برفعتي سيدنا بمنقبتي سيدنا بإعلان سيدنا بعنوان سيدنا بإذعان سيدنا بقرآن سيدنا ببيان سيدنا بإتقان سيدنا بأبدان سيدنا برسل سيدنا بوجه سيدنا بأنف سيدنا بوجه سيدنا براس سيدنا بجسم سيدنا بروح سيدنا ببطن سيدنا بقدر سيدنا بأول سيدنا بشمس سيدنا بنجم سيدنا بصدر سيدنا بنجم سيدنا بقدر سيدنا بجود سيدنا بخشوع سيدنا بالنجم سيدنا ببطن سيدنا بالقرآن سيدنا باللمن سيدنا بأذن